وزير الداخلية الفرنسي يعلن عن قرار جديد يتعلق بالجنسية. أعلن وزير الداخلية الفرنسي جيرالد دارمانان صباح اليوم الأحد عن إلغاء حق الأرض في اكتساب الجنسية في جزيرة مايوت. جاء هذا خلال زيارة يقوم بها الوزير دارمانان إلى الجزيرة الفرنسية. وقال دارمانان أن إلغاء حق الأرض المتعلق باكتساب الجنسية في مايوت يستلزم مراجعة دستورية، وهذا ما سيتم بسرعة خلال الفترة القادمة بحسب الوزير الفرنسي. اكتساب الجنسية وفقا لحق الأرض يعني أن يحصل من ولد على أرض فرنسية لأبوين غير فرنسيين الجنسية بشكل تلقائي بعد بلوغه سن 18 شريطة إقامته في فرنسا 5 سنوات. ويأتي قرار الداخلية بإلغاء حق الأرض في مايوت استجابة لمطالب أهالي الجزيرة الذين ينتظرون قرارات فعالة فيما يخص الهجرة الغير شرعية والوضع الأمني الذي يسود الجزيرة. وفي شأن متصل، أعلن وزير الداخلية الفرنسي يوم أمس السبت عن تفكيك مخيم كافاني للاجئين الأفارقة ونقل من حصل منهم على إقامة إلى البر الرئيسي وترحيل كل من لم يحصل عليها إلى بلاده. وأشار إلى عملية أمنية جديدة تحت اسم ومبوشو 2 لتعزيز الأمن ومحاربة الهجرة غير الشرعية. وشدد الوزير على ضرورة حصول جميع الموردين على كافة حقوق المواطن الفرنسي، كما عارض فكرة أن تدار مايوت بحكم ذاتي. يذكر أن بعضا من السكان المحليين يقومون ومنذ 3 أسابيع بقطع الطرق الرئيسية في الجزيرة بهدف الضغط على السلطات للتحرك والحد من تواجد المهاجرين على هذه الجزيرة، وكذلك حثها على التعامل بحزم مع المجموعات التي تقوم بالسلب والنهب وترهيب الناس.